معاكم دلوقتي اوكا واورتيجا من 8%. اكيد في ناس كتير بيجي وقت عليها وبتبقى عايزه ترجع لربنا، بس في حاجة بتبقى منعاهم، ويفضل يقولك انا هبدأ من بكره، ويجي بكره ويقولك انا هبدأ بعده، وفي الاخر مش بيرجع ولا بيعمل اي حاجة. اللي مخليك كده هو الشيطان، ومن كتر الوسوسة خلى نفسك هي كمان تبقى كسلانه انها تعمل اي حاجة خير. وفي الاغنية دي بخلاف انك هترقص عليها، بس حبينا نوضح فيها رسالتنا. يلا بينا، يلا. قاعد لوحدك كده سرحان، الشيطان يوزك في سكة شمال، يفضل يقولك العب يلا العب يلا ما تلعب يلا العب يلا العب يلا العب يلا. عايز تكون صاحب مبدأ وتبطل ال drugs وتقول انا هبدأ، يجي الشيطان يفضل يقولك اشرب يلا اشرب يلا ولع يلا العب يلا العب يلا العب يلا اشرب يلا ولع يلا. كده ولعت نار، كده خربت نار، حبة فوق حبة تحت، حبة فوق حبة تحت، يمين شمال شمال يمين يمين شمال شمال يمين، ما تلعب يلا. تبقى قاعد سامع الأذان، نفسك تقوم في حاجة منعاك، إبليس يقولك أنا وأنت، أنت وأنا، عايز هلس خليك هنا. العب يلا العب يلا العب يلا العب يلا العب يلا. الناس ايه الناس ايه، اخر مرة اخر مرة، يلا تاني، يلا يلا. ارفع ايدك ارفع ايدك ما تلعب يلا العب يلا ما تلعب يلا العب يلا. عايز العلاج من الكسلان، استعيذ بالله من الشيطان، افضل صلي لو غصب عنك، خليك مقرب من ربك عشان هيفضل الشيطان يقولك يلا بينا العب يلا العب يلا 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 يلا.